عندي اتوليه في برنيق. سمعت بال concours بما اني انا بنت لفيا، وهذا شرف كبير لي انا. ديما ديما سمعت بال concours هذايا، شاركت فيه. الحقيقة شاركت فيه ومعناتها خايفة، لكن معناتها شاركت فيه، تحصلت على médaille d'argent في ال jus de fraise. انا شاركت بالزوز، شاركت بال citron وبال fraise، لكن الحظ عطاني في ال jus de fraise. ال médaille d'argent حلت لي برشا ابواب. من ربحت ال médaille وانا طموحي زاد كبر، extension تاع ال projet زاد كبر، ال moral نتاعي طلع. معناها نحب كانت كي عملوا convention مع Géant، مع كارفور، قلت علاش لا ما نشاركش، علاش لا ما نمشيش ما نقدمش. ال convention هذيا بالحق معناها طلعت لي ال moral برشا. من وقتها بديت مع مدام حنان، ماشي شيء على مدام حنان. مدام حنان أكثر واحدة طلعت لي ال moral هذايا، بالحق نشكرها ياسر. نشكر زاد سيار دياب بن عروس باش ما يتغشوش. قدمت، مشيت لل Géant، عملت convention مع Géant، قدمت مدام، قابلت مدام مولاي ساعة قبل مدام مولاي قابلت سي أمين. معناتها رحب بيا، رحب قال لي إيجا مرحبا بيك، جيب ال code à barres نتاعك وإيجا. مشيت من بعد قابلت مدام مولاي، رحبت بيا، حلت لي باب كبير. قالت لي جيب les procédures، des analyses، certificat d'analyse، test de stabilité، code à barres. من وقتها وانا بديت نحضر. الحقيقة كنت خايفة، كنت واهجة، كنت خاطر ال procédure اللي باش تحضرها مع Géant صعيبة برشا كانت بالحق. معناها بعد كي كملت ال procédure كلها، حضرت les échantillons تاعي، هزيتهم ال Géant، قبلوني، صححت ال convention le 31 جانفي 2019، وإن شاء الله باش نبدا نبيع ال produit نتاعي في Géant le 1er avril. إن شاء الله باش نبدا المنتوج نتاعي باش يبدا في Géant. ميرسي. بالمناسبة نحب نشكر سي عبد الرحمن، سي عبد المؤمن السكيبي، نحبهم برشا برشا، تربيت على يديهم، تكونت على يديهم. ال communication منهم جيت منهم هما، كنت ما نعرفش نحكي، ما نعرفش، منهم هما تعلمت برشا حاجات، تعلمت منهم بالاحترام خاصة. شو اسمها ال produit نتاعك؟ قول لهم. Jus Pyramide، page Facebook Jus Pyramide. 1 افريل يمشيو ل Géant يلقاوه. اي يمشيو ل Géant يلقاوه، اما ما فماش promotion. فما حاجة ما قالتهاش هي، c'est vrai يمكن ما تدخلش في ال témoignage، اما انا مش نقولها وتو انت لازمك ترجع لها. هي قالت بنت لابيا، هي بجد بنت لابيا. انا ملي جيت لابيا ونشوف فيها presque كل يوم تجي. لا لا لا، ما يسالش، pour vous dire. عندنا activité اخرى في لابيا قالها توسط كبري مع ال GIZ، هي استفادت منها. لا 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 لا، مش هذا المهم. شنو عطاوك وقتها؟ عطاوك دبابس ما وقتها؟ عطاوها l'emballage. خرجت بال l'emballage، بعد اصطدمت بالواقع، معناها l'emballage قالوا لها bof، يلزمك ال code à barres، يلزمك كذا. مشات لل Géant وقتها، ما سمعوهاش. C'est ça qui هذا اللي حبيت نقوله، le produit de Pompade c'est ça، عطاه كيف تتقدم لل client، معناها اللي متعامل معاه avec une référence، c'est très important. المرة الثانية كي تقدمت له قالت له راني انا بنت لابيا بال concours de Pompade اللي صححناه في صاله لنا وقتها، ما وقت فهمتوا؟ لا سمعوها. قالوا له يجي لنا، هاو ال cahier des charges نتاعنا او كذا. Et ça c'est important، هذا l'excellent témoignage، معناها vous avez la référence de base اللي قالوا لها عادي جدا انت ولو جايتنا بدبوزه mais c'est pas ça. لكن كي جابوها، كي رجعت لهم avec ال médaille produite Pompat، سمعوها avec l'appui bien sûr de tout l'écosystème. يعطيك الصحة، هذه vraiment un bon témoignage، حتى ال témoignage ده مهم جدا. ان شاء الله باش نشارك في deuxième édition مع sous innovation de produit، ان شاء الله باش يكون، ان شاء الله يكون مع احسن وما خير، وان شاء الله ديما القدام. وبالمناسبة أنا نحب نشكر عبير ومدام أماني. عبير، كلمة عبير ما ننساهاش، معناها أهلي وعسلامة زينب، مبروك في عمري ما ننساها. merci bien عبير، يعطيك الصحة أنت ومدام أماني، عايش.